Arabica. جديد رضا. حصريا Arabica. أصعب أيام حياتي هي الفترة اللي فاتت، موضوع والنار في قلبي وأنا بتقطع وساكت. الدنيا داقت فيا والتنفيذ في عينيا، والصبر بيشكي مني وأنا فاكره بيشكي ليا. حاجة واحدة باينة حصريا من عدوي ومن حبيبي، وأما الأيام خانتني كله بعني عرفت عيبي، وأنا عيبي طيبة قلبي والجراح كانت نصيبي. معقول أصدق إني انجرحت بإيد حبيبي؟ حاجة واحدة بينت لي من عدوي ومن حبيبي، وأما الأيام خانتني كله بعني عرفت عيبي، وأنا عيبي طيبة قلبي والجراح كانت نصيبي. معقول أصدق إني انجرحت بإيد حبيبي؟ جديد رضا. حصريا Arabica. حصريا مين يتحمل عذابي عايش من غير حبايب؟ وفضلت كتير ادور ولقيت الحب غايب، للناس بيموت ضميرها والدنيا تقل غيرها. لكلمة يلا بنفسي مش بسمعها